نقراو كي واجد ديال اون ماشين فيرتويال فيها ان سيرفيس، مثلا اون ماشين فيرتويال مع ان سيرفور دو زياس ولا مع ان اكتيف ديريكتوري، ولا كنديبلوي واحد لا فوغي بلا دي ديالها بكلشي ليها بان كود اللي مصايبينو بلو لونغاج جيسون اللي كيشبه اللونغاج جافا سكريبت، ولكن هو جيسون بوحديتو لي بلو فاسيل وعنده واحد لا ريبريزونطاسيون سامبل. هاد لي تمبليت اللي مصايبين بجيسون فين كنلقاهم في جيت هاب تا هو واحد لا بلاتفورم اللي شراتها مايكروسوفت ازور، اللي شراتها مايكروسوفت ولات ديالها. تقدر تمشي لهاد لا بلاتفورم تلقى لو كود اللي باغي نتايا وديبلوي ديريكتومون في الكلاود ازور ديالك على حساب انت شنو باغي اون في ام، باغي ان لود بالانسر، باغي اون ماشين يونيكس، باغي اون ماشين ويندوز، سكو تو فو. دونك هنايا غادي نديرو Azure Quick Start Template باش سي كوم لا كلي اللي كنقلبوا عليها، نقلبوا بها في جوجل باش يجبد لينا لو سيت، اولا نتوما الا لقيتو لو سيت كتسجلوه عندكم azure.microsoft.com resource template وغادي ندخلوا له. كنلقاو بليزيور تمبليت اللي ديجا دي ديفلوبر صايبينهم وديجا كاينين عند جيت هاب وفيريفي بالكود ديالهم بكلشي ليهم. دونك كيف كتشوفوا هنايا عندنا 896 كويك ستارت تمبليت ار currently in the gallery اللي عنده دابا حاليا في لا gallery. هنا كيف كتشوف create an Azure VM with a new AD forest. هادي نقدروا نديرو ان تيست بهادي DNS forwarder VM، ان سيرفر DNS كيدير الفوروردين join an existing. دونك هادو كاملين دي تمبليت بالكود ديالهم بكلشي ليهم. الا قلبتو هنايا غتلقاو سكو فو ريشيرشي، وتقدر انت تكري وحده وتصيفطها للجيت هاب. اون فوا فاليدي كيحطوها هنايا كتبان. دونك مثلا نديرو بحال دابا هادي كرييت ان ازور في ام ويد نيو ادي فورست، نيو اكتيف ديريكتوري فورست. هنا كيف كتشوفوا كتلقاو هنا ديبلوي تو ازور، ديبلوي تو ازور اوتوماتيكمون ملي كندير ديبلوي كيمشي لو سيت البورتاي ازور. الا كنتي مكونيكتي ليه ديجا راه غيدخلك نيشان، الا ما كنتيش غيطلب لك لي زيدونتيفيون ديال ازور ديال البورتاي، ومن بعد عاد يعطيك لي بارامتر تعمرهم. حنا غادي نعمرو لي بارامتر ديالنا. دونك غنكري واحد ريسورس جروب جديده اللي غنسميوها ريسورس جروب، نسميوها فورست، ولا نسميوها ديريكتومون بلو نون دومين ديالنا ماروك. l'admin user donc نديرو اد، نديرو السميه ديالي، لو مود باس نعطي ان مود باس اوكي. لو دومين نيم الفول كواليفايد دومين نيم، دونك حنا غنديرو ماروك بوان فر. لو بريفيكس DNS for the public IP address used by the load balancer. دونك نديرو ماروك DNS prefix for the public IP. دونك نديرو هادي. هادشي غنخليو التيل كي اللي منقيسوش، نجيو لهنا ايغري نديرو بيرشيز فاليديو ونتسناو لو ديبلوامون كيدوز بواحد السرعه كبيره. عاود ما تجيب دير اون ماشين وتحط عاود ملي تانستالا تعاود دير فيها لا دي وتكري اون فوغي. هنا كديبلوي غابيدمون من جيت هاب. كيف كتشوفوا جيت هاب فيه بزاف ديال لي تمبليت، كتختار التمبليت اللي باغي نتايا، ومن بعد دونك كيف كتشوفوا هنايا
تنظن انها راها هاي كرييتين يعني اون كور دو كرياسيون، نقدروا نتكونيكطاو ليها واخا هي راه باقا اون كور. ناخدو لادريس اي بي بوبليك ديالها تاك، نحلو الام اس تي اس سي تاك، نتكونيكطاو راق، ندخلو ليزيدونتيفيون ديالنا دونك كيف كتشوفوا طريقه سهله جدا انك ديبلوي واحد لا فوغي اون انفراستركتور ديال ويندوز اكتيف ديريكتوري بالدي ان اس بلو سيرفر ديالها باللود بالانسين ديالها بكلشي ليها فواحد الوقت وجيز جدا. حنا كنتكونيكطاو لها دابا وغادي ندخلو نشوفو نفيريفيو واش كاين لا دي ولا ما كاينش. هنا هو راه باقي تيدير ديبلويمون ولكن حنا زربنا عليه شي شويه. غادي تفتح لينا دابا السيرفر ماناجر وندخلو نشوفو فوالا. هنا تيقول لينا بارطاج ديال هادو ما بارطاجي والو. قد ما يتطلق نشوفو اللود بالانسر شنو دار لينا في اللود بالانسر. دونك ها هو كريا لينا ادي لود بالانسر، نحلوه الباك اند بول، دار لينا الباك اند بول. نشوفو الباك اند بول شنو فيه. حط فيه فيم وحده، عندنا وحده. المهم هو دار لينا واحد دار لينا لود بالانسر وحط فيه في الباك اند بول ديالو، حط لينا فيه هاد لا فيم مزيان. بعدا راه دار نقص علينا الخدمه. تقدر تزيد ان اوت غادي سكوندير وتحطو حداه. ما علينا، نرجعو نشوفو لا ماشين ديالنا. ها هي تفتحات. دونك نمشيو تشوز باقي ما بانش. لا نشوف واش كمل هنا ولا باقي، او باقي كيخدم. deployment in progress. نخليه واحد شويه ما نزربوش عليه، خليه واحد شويه. تيتطلق على خاطره. اذا غنتكونيكطاو لا ماشين فيرتوال اللي كرينا لاكتيف ديريكتوري بالفوريست ديالو بالادريس اي بي تاك، وغنشوفو واش ديبلوي لينا لا دي بلا فوغاي ديالو بالدومين ديالو بكلشي ليه. نورمالمون خاص يبانو هنايا، ها هو تماما. دونك كيف كتشوفو لو ديبلوامون راه داز. حلو التولز فوالا لي زوتيليزاتور ها هما. دونك ايفيكتيفمون مني درنا ديبلويي من جيت هاب الازور اوتوماتيكمون دار الديبلوامون. هو دخلنا حنا شنو دخلنا؟ اربعه المعلومات: لو نون utilisateur، لو مود باس، لو نون دومين، لو نون دومين دي ان اس، و لو نون دومين ديالنا بوان اف ار. دونك فوالا هو كريا لينا لا فوغي ديالنا ماروك بوان اف ار، le domaine maroc.fr. donc domaine contrôleur, عندنا un seul domaine contrôleur. créé علينا
كريا لينا باللود بالانسان ديالو في حالة ما اذا زدنا ان اوتر اكتيف ديريكتوري كنزيدوه في البول ديال اللود بالانسان. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم. شوفوا لي زوتر تومبليت، اكزيكوتيهم، طبقوهم وراهم تبارك الله ما عندك ما تسالهم، راهم خدامين. مع السلامه.